Hi again, this is Noella Talks. مرحبا بكم في this channel. اليوم le sujet ديال اليوم، عارفه بلي c'est un sujet اللي بزاف ديال العيالات والرجال كيعانيو منه. C'est pour ça que je souhaite l'aborder pour donner un peu some information اللي peut-être que شحال من واحد يكون ما عارفهمش. اولا، losing weight ماشي هو غير تريني في la salle، كل صحي، حرم راسك من الحلوى وال fast food وداك الشيء وصافي راه you're gonna lose weight. C'est plus profond que ça et c'est question de mindset. Le mindset ديالك فاش كتخدم عليه مع le corps ديالك، ils doivent خاص يمشيو d'une manière synchronisée باش الا بغيتو تاخدو يكون عندكم des résultats. Donc الخدمة على le corps وباش تنقص الوزن ماشي غير خدمة على le corps، plutôt خدمة على le corps et على ال mindset. Les idées ديالك، il faut que tu les contrôles. La vision ديالك خاص تكون باللي راه جاية من الحب. La vision ولا l'objectif ديالك انك tu vas perdre du poids خاص يكون جاي من حب ماشي من كره. Je m'explique. دابا tu vas prendre soin de ton corps وغادي طيح le poids ماشي حيت ما حاملش le corps ديالك، mais حيت tellement وليتي كتبغي راسك وكتبغي le corps ديالك وكتبغي انت نفسك وروحك وكل شيء فيك que tu as décidé de prendre soin de ton corps. Donc ال why ديالك مهمه. Donc اول حاجة كنبداو بها هي why. علاش you want to lose weight؟ علاش باغي تنقص le poids؟ ال why خاص يكون عنده علاقة بيك، ما عندوش علاقة بالناس. شحال من وحده ولا شحال من واحد يكون l'entourage ديالو هو اللي تيقول ليه خاصك، راه غلاضيتي، راه خاصك تنقص البوا، خاصك، مبقيتيش كتعجبني، مبقيتيش كتعجبيني، النهار الاول فاش تلاقيتك كنتي ضعيفة وزوينه ودابا راك غلاضيتي. Surtout je vois ça بزاف ديال الرجال اللي ماشي ما واعيينش بزاف، و après الولادة surtout la femme elle a vécu beaucoup de changements hormonaux، le corps ديالها مرون، كتولي تتغلاض، elle change de shape، ولكن كينساو بلي راه elle vient de يلاه حطات un petit bébé زوين، وبزاف ديال الناس كيديروا la pression la maman à propos de ça. Ça c'est un sujet à part، ما غاديش ندخلوا ليه، on peut faire une vidéo à part. ولكن بحال هاد الناس كيقدروا يقولوا لك ضعافي، non بقيتيش عجباني et cetera. تقدر تسمع الهضرة ديالهم وتبغي تضعاف، tu vas essayer، mais avec le temps la motivation ما كتبقاش. شنو كيجي بلاصتها؟ La discipline. فاش كتكون اصلا داير شي حاجة على ود les autres، هذيك la discipline صعيب تجي. كتجي هذيك la première motivation و après تتمشي، mais après y a rien parce que ال why ديالك ماشي ما عندوش علاقة بك. Mais plutôt فاش كيكون عنده علاقة بك، parce que انا je m'aime، j'aime mon corps، j'aime ma santé، je vais prendre soin de moi حيت ما بغيتش نضيع راسي اكثر، حيت بغيت تبقى صحتي مزيانه وتبقى تشد معايا حتى 60 80 عام et cetera، حيت tellement je me respecte، je respecte les efforts. اصلا le corps ديالي كيدير beaucoup d'efforts باش يخليني عايش كل نهار وكل دقيقة وكل ثانيه. Donc moi je vais faciliter la tâche عليه وغنعاونو باش هو يعاونني après par la suite quand فاش غادي نكبر ان شاء الله. Donc فاش ال why كيكون جاي من هاد الزاوية ال positive، كيكونوا les résultats احسن وكيكونوا les actions ديالك تتاخذهم مقتنع بهم ومرتاح وانت كديرهم، فهمتي؟ واخا كتجي عيان ما فيك ما تريني، mais كتنوض بزز وكتنوض وكتحرك، ولا شفتي شي حاجة حلوة ولا شي حاجة. كتحبس راسك بزز parce que tu aimes ton corps et tu as un objectif à atteindre. So من بعد ما كان we fix, oh sorry, مورا ما we fix our why، مورا ما كنحددو علاش حنا بغينا نديرو هاد النقص ديال الوزن، كندوزو لواحد l'étape مهمه. باقي ما وصلناش ال plan د الماكله، diet، ال workout plan، l'entraînement، داكشي باقي ما وصلناش ليه. دابا غادي ندوزو للنعاس، sleep. علاش sleep is very important؟ من غير انه مهم في la récupération musculaire فاش كتكون tu t'entraînes، مهم بزاف بزاف د الحوايج، la santé du cerveau، système nerveux et cetera، ولكن مهم بزاف حيت ما يمكنش لك تبدا في هاد ال journey، هاد l'aventure ديال la perte du poids وانت ما مقادش نعاسك، tout simplement parce que ça a une relation avec le cortisol. Cortisol هو الهرمون ديال stress. هذاك الهرمون ديال فاش ما كتكونش كتنعس مزيان، الهرمون ديال stress كيتسكريتا بزاف، كيولي كيتنتج في le corps ديالك بزاف. من غير انك كتستريسي في الحياة ديالك، من غير في الخدمه، اللي عندها ولاد مستريسينها، اللي عندها مشاكل في الدار، donc stress كاين اصلا، و كنزيدو طينه بله خلاوها وما كنعسوش مزيان، donc الكورتيزول كيطلع بزاف. فاش كيطلع الكورتيزول، هاد الهرمون ديال stress، ال fat ولا الدهون كيوليو تيتخزنوا بزاف في le corps ديالنا. Donc فاش كيتخزنوا في le corps ديالنا، كيولي علينا صعيب وصعيب بزاف اننا نقصوا ال poids. شحال من واحد كيكون كيقول لك I'm eating clean، كناكل مزيان، تنتريني مزيان، ولكن راه الشحمه ولا surtout في la partie du ventre، هذيك الشحمه تتبقى résistante، ما تتحيدش، tout simplement parce que le cortisol عندك في le corps ديالك طالع. Donc هادشي اللي كيخلي ال poids ما تيتحركش، ما تتنقصش في le poids واخا كدير l'impossible. Donc c'est pour ça، من الاول، pour éviter tout ça، بلا ما دير beaucoup d'efforts وتمشي وتريني وتاكل مزيان شهور، 6 شهور، عام، عامين، وتشوف راسك تتنقص بشوية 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 وديموتيفا، من الاول on va régler ça à travers النعاس. نعسو مزيان، نرتاحو مزيان، نحاولوا au maximum éviter les facteurs ديال stress. Je sais que c'est difficile، الحياة راه فيها بزاف د المشاكل et cetera، donc au moins النعاس c'est quelque chose qu'on peut contrôler. خاصنا نعسو مزيان باش le cortisol ما يبقاش يتسكريتا بزاف في le corps. Après غادي ندوزو l'entraînement. Pour une personne اللي ما عمرها ما ترينات، ما غاديش نقول لك سيري دخلي la salle، شري حوايج la salle. Je sais que بزاف ديال الناس كيتحمسوا، كيتموتيفاو وكيمشيو كيشريو حوايج la salle، كيتقيدوا في la salle et cetera، و après un mois ما كيبقاوش يمشيو. On va commencer غير ب 30 minutes par jour، جري، المشي بعدا في الاول، المشي، تمشى بالزربه، une marche rapide، ولا كاين اللي كيعجبها دير تشطح في الدار، شرقي ولا شعبي ولا سالسا ولا peu importe، في الدار ولا في un centre de danse. Donc ماشي ضروري aussi l'entraînement هو la salle وهو الحديد. الحديد مهم، الحديد، à travers الحديد you build muscle، كت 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 tu gagnes du muscle، وهذاك le muscle هو الحياه، surtout pour les femmes. Surtout انا كنهضر معكم نتوما les femmes de plus de 30 ans، on perd un pourcentage ديال le muscle فوق les 30 ans. Pour éviter ça، pour éviter هذيك l'arthrose وهذيك المشية والعظام تيوليو يضروك ومفاصلك تيوليو يضروك. علاش كيوليو عظامنا يضرونا فاش كنكبروا وحنا ما كنترينيوش؟ حيت كنوليو نتحركوا، كيولي beaucoup de pression على العظام وعلى les articulations. علاش؟ Parce que le muscle ديالنا بدا تيقل. حنا راه كنتحركوا ب le muscle ماشي بالعظام. Donc فاش le muscle ما تيبقاش بزاف، كيولي الدرك على العظام et cetera. C'est pour ça كيوليو كيبانوا بزاف ديال المشاكل، surtout العيالات مع الحماله والولاده et cetera، leur santé كديغرادا شويه. Donc c'est pour ça que l'entraînement مهمه. في les vingtaines ديالك نقدر نقول لك باللي راك غتعيش مزيان الا ما ترينيتيش، tranquille. واخا هكاك خاصك تريني pour préparer. une vraie masse musculaire من هنا les trentaines, ça se prépare. ولكن pour les trentaines, ça c'est obligatoire. بحال كتبت لك الطبيب، كتب لك الدواء في une prescription médicale، خاصك تمشي وتريني، ما ترينتيش غتموت. خاص تشوفوها بحال هكا parce que c'est très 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 difficile ما ترينيش وانت après un âge de 30 ans. Pour les hommes, ils peuvent tenir كتر, bien sûr qu'ils tiennent، كيبقاو صحاح vu que فاش كيكونوا صغار تيكون كرة زعما، كيكونوا اصلا athlétiques و sportifs شويه في الصغر، وعاد هما كيكونوا صحاح كتر حيت ما كيولدوش ما donc هذيك le fait que العيالات كيولدوا, ça impacte beaucoup leur santé, donc c'est pour ça que la femme doit prendre soin d'elle plus que l'homme. ندوزو الماكلة. الماكلة, c'est quelque chose de très important. و pour les gens qui s'entraînent, راه كيقول لك 80% ديال les résultats ديالك و le fait de gagner du muscle ou pas راه من الماكله ماشي من l'entraînement. Donc الماكله هي مهمه بزاف. بحال des fois كنترينيو، on fait attention l'exercice physique et cetera، ولكن كنساو الماكله, alors que الماكله joue un rôle important في هاد ال journey. الماكله، عندي un système ولا عندي واحد الحاجه صغيره كنعتمد عليها: اي حاجه ماشي معلبه tu peux la consommer. اي حاجه خلقها الله، les légumes، الخضره، les fruits. Il faut favoriser aussi les protéines بحال اللحم، الدجاج، البيض، good fat sources بحال الفات، البيض، الزويته بلديه غير شويه. Donc هادو c'est ال carbs، ما تكثرش منهم. خاصهم هما راه مهمين to build muscle، ولكن غير ما نكثروش منهم. الروز، les pâtes، quinoa، بزاف الحوايج. Donc اي حاجه ماشي معلبه tu peux la manger. من غير هاد الشيء صعيب. من الاحسن الواحد éviter اي حاجه اللي المعلبه من الاحسن. حاجه اخرى، السكر. السكر، حنا في la société ديالنا، الشهيوات ديالنا، الكوزينه ديالنا، تبارك الله ما شاء الله، الحلويات والمخبوزات، on a beaucoup de sucre في الماكله ديالنا. كنديرو بزاف ديال السكر. حنا on consomme beaucoup de sucre، وهذاك le sucre, vous pouvez toujours chercher، راه غادي غير تكتبوا الماده ما اضرار ديال le sucre، غادي يعطيوكم بزاف une grande liste على الاضرار ديالهم على le corps. من الاحسن il faut qu'on évite le sucre. بشويه بشويه نقصوا le sucre. Pour moi, le sucre blanc ولا تيجيني ما يمكنش ندخلو. ما يمكنش ندير شي jus ونحط فيه السكر بيض، هذاك السكر الطوبه د السكر، pour moi c'est du poison، السم، ما يمكنش. انا كندير un peu de miel الا بغيت نحلي شي حاجه, alors que les jus ديالي ما كنديرش فيهم كاع السكر. Des fois كيكون le jus شويه حامض، شويه محلوش بزاف، mais je le consomme comme ça، زعما ما كنزيد فيه حتى شي حاجه. الا بغيت نزيد، كنقدر نزيد du miel ولا هذاك ال sirop ديال التمر. كاين حتى le sucre en poudre ديال التمر، هذا je l'ai jamais testé, mais le sirop ديال التمر زوين، tu peux mettre un petit peu. ولكن هذاك السكر البيض، please guys, évitez, évitez. هذاك السكر البيض راه خايب بزاف. وحتى في الماكله، quand tu manges، نرجعوا le mindset، دير في بالك باللي je mange bien parce que je respecte mon corps, parce que je sais que le corps ديالي كيحارب كل نهار des cellules cancéreuses، المناعه ديالك تتحارب المرض، القلب ديالك ديما تيزدح وما كيقولش اح، الدماغ ديالك وانت ناعس هو خدام H24، انت فايق راه خدام، هو ناعس راه، انت ناعس راه هو خدام. بزاف ديال الحوايج في le corps اللي ما يمكنش نهضروا عليهم كاملين دابا، اللي هما مزيانين وكيخليوك عايش في هذه الحياه، وحنا تنكملوا عليه بسكر، ال fast food، الماكله الخايبه، الميدمه. هادشي vraiment صعيب pour le corps، وهادشي تيبان après avec le temps، وكيبانو beaucoup de maladies ما زوينينش: cholestérol، tension، hypertension، diabète. هادو c'est مرض القلب. هادشي كامل مناش تيجي؟ كيجي غير من في صغرك شنو كنتي كتاكل، et après هادشي كيت cumula حتى كنوصلوا لهادشي. En même temps، في الماكلة ديالنا vaut mieux ناكلو بلا ما نحرمو راسنا، like غناكلو داكشي زوين، ولكن on peut se permettre de temps à autre ندخلو شي ماكله هكاك le plus healthy possible، فهمتي؟ Pour moi، مثلا تشهيتي شي حاجة حلوه، تيك توك دابا راه كاينين كاع les recettes healthy ديال les desserts مثلا. كتولي انت كت prioriser les recettes زوينين، انت كتولي تقلب على des alternatives healthy باش تاكلهم pour ne pas rater كاع هادوك les efforts اللي كدير في الماكلة ديالك، l'entraînement et cetera. Donc c'est question de mindset aussi. Donc حنا كنلعبوا على le mindset à travers des actions. Après، فاش le corps ديالك، bien sûr، حنا en tant qu'être humain، il nous faut 21 jours باش l'habitude ديالنا ت ancra مزيان في دماغنا. Donc الى au moins صبرتي 21 jours ودرتي les mêmes actions في هادوك les 21 jours، غادي يوليو هادوك les actions فيك ancrées. Avec la répétition، كتولي دماغك تيتبدل، ال mindset ديالك كيتبدل، les idées ديالك كيتبدلوا، donc les actions ديالك كيتبدلوا et les émotions ديالك كيتبدلوا، parce qu'il y a une équation فيها les idées تعطيونا des actions، les actions تعطيونا des émotions. Donc فاش كتكون كتفكر بهاد la manière، اصلا التفكير ديالك جاي من حب le corps ديالك، parce que tu respectes ton corps، داكشي علاش tu prends soin de lui. كيعطينا هادشي des actions زوينين. كيولي يبان لك السكر كتبعد منه، كتولي معروض لشي عراضه وحطوا شي حلوة وشي حاجه، كتولي تنقب داكشي healthy، حطوا ال dessert وداكشي كتاخد dessert، حطوا شي حاجة فيها ليدام، شي لحم، شي حاجه، كتولي تتنبش غير اللحيمات وداكشي وكتحيد ليدام. أم أم like كتولي عندك des choix مختلفين على les autres، غير parce que tu as commencé à ancrer واحد les habitudes وواحد les idées جداد في حياتك. وفاش كدير هادوك les actions، تيعطوك des émotions زوينين. You get proud of yourself، كتولي فخور براسك، كتولي كيبان لك le résultat، donc كتفرح، كتولي تتحترم راسك اكثر، حيت a lot of people، الناس اللي شوية زايدين في le poids، ما sometimes ما كيكونوش تايقين في راسهم وكيحترموا راسهم. ما غادي ان هاد الشيء ما غادي تحسوا به، les gens اللي overweight، ما غتحسوا به حتى vous allez perdre du poids. فاش كتكون in good shape بعدا، فاش كتكون عندك فورمه زوينة وكتلبس شي حاجة كتحس بها زوينة عليك، وفاش كتدخل لشي بلاصة الناس كيوليو يشوفوا، كيعرفوا قبل ما يهضروا معاك، تيعرفوا باللي راه هاد السيد ولا هاد السيدة مهليه في راسها، كتبغي راسها، elle se respecte. هما فاش كيشوفوا هاد الشيء حتى هما كيحترموك. راه a good shape كتفرض الاحترام حتى على الناس، donc الناس كيحترموك automatiquement parce que انت tu te respectes aussi. On passe à l'hydratation. L'hydratation مهمة بزاف، ك détoxifier le corps من les toxines، puisque avant، فاش كنكونوا overweight، le corps ديالنا عامر ب les toxines. Donc vaut mieux diluer، hydrater الماء. قد ما شربتو الماء مزيان، قد ما درتو هذاك le jus vert فيه الخيار، التفاح et cetera، قد ما مزيان حتى le corps ديالكم. الماء، كاين بزاف د الناس، je sais pas كيفاش عايشين بنص لتر د الماء في النهار. حتى انا كنت هكا 3 ans، 4 ans هادي، زعما شحال هادي فاش كنت صغيره، ولكن دابا je peux pas vivre بلا ما نشرب واحد 2 لتر ديالي minimum. هذا ça c'est le minimum، و 2 لتر ومرة مرة كنبقى نعطش، زعما ماشي très bien hydratée. Donc الماء مهم بزاف، و automatiquement si tu t'entraînes غتولي تشرب الماء مزيان. Donc غير الطريقة كيفاش غتولي تشرب الماء مزيان: جيب شي قرعه د الماء ديال اترونس. Vaut mieux prioriser الزاج، سيرو شي قريعه ديال الزاج احسن من plastique، plastique parce que فيه تاني هذوك les microplastiques، je sais pas comment on l'appelle، كيبقاو يطلقوا في الماء، donc ce qui est toxique pour le corps. ولكن الماء ديال الزاج ايطرو، ايطرو ونص، بقى تعمرها. انت تمشي للخدمة دي معاك ديك القرعة ديال ايطرو ونص بحال، واخا راه ثقيل، avec le sac، PC، le panier، الماء، دراعك غادي تهرسوا عليك، ولكن bear with it، زعما قاوم. دابا on va parler de l'environnement. L'environnement ديالك، vaut mieux être entouré avec les gens qui ont le même objectif. الا كنتي مثلا عندك صحابك ولا صحاباتك تيخرجوا بزاف، والبلايص اللي تيخرجوا فيهم تيخرجوا البلايص فيهم ال fast food، donc c'est des gens اللي كيسهروا، الشراب، الكارو، هذاك الشيء كامل. وإلا بغيتي تبدل حياتك، vaut mieux بعد carrément من هادوك les amis et changer ton entourage vers un entourage healthy. فاش كتخرج مع ناس healthy ولا كيترينيو، كتلقى الخرجات ديالهم سبحان الله bizarre bizarre على الناس اللي ما كيترينوش bien sûr، ولكن ça c'est le normal pour moi، ça c'est ce que j'adore. الا مشيتو مثلا بغيتو تخرجوا، كتخرجوا الا كتاب عليكم، vraiment كتاب عليكم شي حاجه، ما لقيتوش شي بلاصة healthy، تتمشيو للمحلابه، تتاخذوا واحد الخبزة فيها اربعة البيضات الواحد، full of proteins، كتاخذوا واحد العصير ديال l'avocat وتتجلسوا وتتاكلوا داكشي healthy، حسن ليا ما نمشي انا لشي resto، شي ماكدو، داكشي ديال ال fast food، هذوك les marques ديال الماكلة وداكشي. Ça je trouve pas l'intérêt انك تاكلهم. Pour moi، ne mangez pas هذاك ال fast food. حرفت ليك طون، خذوا من عند مول الحانوت خبزه طون، قرعه الماء، قرعه العصير، واخا فيها du sucre ولا هذاك ديال البروتين، واخا زعما شحال فيها، 20 غرام ولا 30 grammes de protéines، 20 grammes je pense، 20 غرام هذاك العصير ديال البروتين. Ça it's a very healthy lunch، زعما غدا زوين. البيض، زعما بنادم des fois ما كيجيبش معاه الماكلة et cetera. مشيتي مثلا خذ الروز مع شي حاجه، une salade. زعما même فاش دماغك تتبدل ليه الافكار ديالو، كيولي يقلب على les alternatives، على les solutions، على هذاك الشيء اللي غيخلي كيولي ancré فيه، كتولي ton identité، كتولي الهوية ديالك فيها هذاك الشيء، فيها هذاك l'aspect healthy. Donc داكشي علاش كتولي كاع الحياة ديالك كدور على هاد le mot healthy. من غير الماكلة و l'entourage، كتبدل l'entourage بوحدك، كتولي ما كتبقاش تميل لهادوك الناس اللي تيسهروا بزاف، اللي تياكلوا n'importe quoi، كتولي تميل لهادوك الناس qui prennent soin d'eux، الناس اللي تيديروا ال sport، الناس مثلا عيالات اللي كيشطحوا، توليو تخرجوا ensemble، الدراري كيترينيو ولا الدراري وبنات كيترينيو، كتوليو تخرجوا ديروا footing في الحد في الصباح، كتوليو تنعسوا بكري، ما كيبقاش داكشي ديال السهير. كتولي الكلام ديالكم داير على ال sport. اليوم، البارح راه درت واحد l'exercice عرفتي وضرني هنا، ولا لا راه je te conseille ديري هاد l'astuce. دماغك كيتبدل، le corps ديالك كتبدل، وحياتك كتبدل. غير علاش؟ حيت parce que tu as commencé ب une décision، petite décision courageuse. الا كنتي vraiment tu as besoin de perdre du poids ou tu as pris l'initiative، cela veut dire que tu es courageux ولا courageuse وباللي vous êtes déterminé انكم توصلوا. ان شاء الله غادي توصلوا. Il faut juste suivre les rules اللي مديورين، تصبروا عليهم في هذاك الشهر الاول، غير en attendant que يوليو اوتوماتيك في بالكم، في دماغكم، في le corps ديالكم et cetera. حاجة اخرى، we're gonna talk about hormones. بزاف ديال الناس les hormones ديالهم ماشي balanced، ماشي équilibrées، surtout العيالات. داكشي علاش sometimes كيحسوا براسهم très fatigués، عيانين، كرشهم منفوخه، ما مرتاحينش. هادشي كامل يقدر يجي من ال hormonal imbalance، من هاد les hormones، les هرمونات اللي ماشي مبالونسين. La solution هو stress خاص ينقص. هذا n'importe quel médecin، n'importe quelle personne كيقول لكم نقصوا stress. Même انا تنقول راسي نقصي stress، mais sometimes كنقول كيفاش؟ I can't، c'est beaucoup pour moi، c'est beaucoup de trucs à gérer en même temps، je peux pas. Mais bon، نحاولوا نقصوا stress. Je sais que c'est difficile، mais نحاولوا نقصوا stress. نقصوا من السكر، ناكلو beaucoup de protéines، كيف قلت لكم، لحم، دجاج، حوت، بيض. الشمس مهمة بزاف، المشي، la marche، تنفس الهواء، زعما c'est des choses اللي زوينين et c'est comme ça qu'on équilibre l'état ديالنا hormonal et cetera. من غير حتى la respiration est très importante. Il y a beaucoup de méthodes de respiration مهمين that you can use. Il suffit انكم تقلبوا عليهم في تيك توك، يوتيوب، راه y en a les informations، هما كاينين بزاف. La respiration مهمة بزاف، donc la respiration انا je compte l'intégrer في ma routine de self care. غير كل مرة كنلقى كتجيني حاجة et je ne consacre pas واحد الوقيته باش ندير فيها la respiration ديالي durant هاد la période اللي غتكون كتنقص فيها le poids. غادي تمشي beaucoup غتمشي منك la motivation. ال motivation غتبقى فيك في البديه، après غادي تمشي. فاش غتمشي، tu dois la remplacer avec la discipline. Sometimes même la discipline ضروري ما تخرج على الطريق شويه، ضروري ما تعكز. ضروري كنقول لك مثلا discipline، عندك مثلا شي خرجه عرضوا عليك، non، sometimes بصح انا quand je m'entraîne، sometimes je sacrifie beaucoup d'invitations، de خرجات وداكشي، juste parce que je veux m'entraîner. Je me suis dit que je vais m'entraîner. مثلا هاد النهار كتجيني une invitation et je refuse parce que je me respecte tellement et je suis tellement disciplinée que je peux pas rater ma séance. On peut reprogrammer l'invitation ولا الوقيته اللي غنخرجوا فيها، mais je reprogramme pas الوقيته ديال l'entraînement ديالي. Et automatiquement les gens، quand ils te voient comme ça، ils commencent à te respecter، ils commencent à respecter الوقت ديالك، ils commencent à respecter انت كيفاش داير et ils commencent à t'adorer وكيبغيو يدوزو معاك plus de temps. By the way، c'est pas quelque chose اللي كتخليهم يبعدوا منك، mais plutôt c'est quelque chose اللي كتخليهم يريسبكتيوك اكثر. كيقولوا oui، هاد السيد ولا هاد السيدة راه ils se respectent tellement qu'ils vont rater هاد الخرجه على ود l'entraînement. And remember، بغيتكم نفكركم باللي losing weight ماشي زعما غادي دير un programme de 8 mois ولا 6 mois et tu vas perdre du poids et c'est bon، ما غتبقاش غترجع كيف كنتي. Non، ما كاينش غنرجع كيف كنت، ما كاينش شي حاجة سميتها غنرجع كيف كنت. C'est un lifestyle اللي كيلصق فيك وكتلصق فيه وكتبقاو مع بعضياتكم pour toute la vie. C'est pas quelque chose. الا كنتي معول انك غادي دير هادشي غير pour une période صغيرة ومن بعد ترجع كيف كنتي، juste oublie، c'est pas la peine اصلا تدخل في هاد weight loss journey من الاول، parce que خاص تعرف بلي c'est quelque chose اللي خاص تبقى فيك. الماكلة ديما خاصها تكون healthy، l'entraînement ديما خاص يكون. Sometimes غتبقى تزابي وتغاطي شي مرات، ماشي مشكل، ولكن المهم انك ترجع on track في اقرب وقت. Other than that، بغيت نبارطاجي معكم aussi واحد l'information، هو انكم avant de commencer هادشي كامل، ما كنميزوريوش le poids ديالنا غير بالميزان. الميزان بوحدو ما كافيش. علاش؟ حيت sometimes on perd de l'eau، كنقصوا الماء، sometimes كنقصوا ال fat، و sometimes كنقدروا نقصوا حتى le muscle. Donc فاش انا كنعبر راسي كتكون فيا 70 كيلو، ولات فيا 75 كيلو في شهر، pardon، 65 كيلو في شهر، كنقول واو، نقصت 5 كيلو، زعما هذاك 5 كيلو كاملة ديال ال fat. No، I don't think so. شحال من مره، شحال من بزاف العوامل كيتحكموا في هادشي، donc tu peux pas savoir. الطريقة المزيانه هو انك tu dois te prendre en photo. الا كنتي une femme، des soutifs et une culotte، un homme، un short et torse nu، des photos قدام، اللور، الجنب et cetera، et تقيدوا la date. من غير هادشي، il faut prendre les mesures ديالك. Les mesures، vous pouvez toujours chercher aussi la manière كيفاش كتاخد هداك المتر ديال الخياط و tu mesures les bras. Torse, la ceinture, ال quads, الرجلين, et cetera. Donc c'est comme ça qu'on mesure. هذا باش كندوزو للميزان. Donc الميزان كيبقى اخر حاجه, c'est la اقل حاجة fiable. Donc et فاش تبغي تعبر راسك, تعبر راسك à jeun, الصباح بكري بلا فطور. ما كنعبروش راسنا في وسط النهار ولا في الاخر النهار ولا لابسين شي سبرديله ثقيلة ولا non. كنعبرو راسنا كان لابسين اخف حاجة ممكنة والصباح بكري. Yeah, so j'ai essayé de vous donner quelques conseils à propos du sport, tant que moi j'adore le sport. Je suis quelqu'un اللي ما نقدرش نعيش بلا sport ولا بلا ما نتريني ولا بلا ما نتحرك ولا بلا ما ندير شي حاجه. Je mange très healthy. By the way, الفكرة ديال healthy, manger healthy, pour nous هي الخص والخضره وداكشي مسلوق وداكشي خايب. Non, si vous cherchez في les réseaux sociaux غير les recettes زوينين, ça donne envie. Pour moi, ça donne envie. كنشوف بزاف ديال les vidéos في les réseaux sociaux. Quand je cherche مثلا recette شي حاجة healthy, pain healthy, pour moi ça donne envie. زعما كيجيني même mieux que هذيك الماكلة الاخرى اللي ماشي healthy. Il faut juste savoir faire les bonnes recettes وتعرف كيفاش طيب الماكلة ديالك d'une manière زويونه. زعما نحطو شوية un peu plus d'effort في الماكلة وشوية د الروح في الماكلة و beaucoup d'énergie في الماكله. Comme ça we're gonna eat it بواحد الطريقة زوينة و we're gonna feel good. وهذيك الماكلة ديما فيما ناكلوها ناكلو بشوية وناكلو و like we feel هذيك الماكلة اللي كناكلوها. Sometimes avec le temps, الوقت مزروب, الناس مزروبين, الخدمه, stress, et cetera, كنوليو كناكلو بالزربه. الماكلة بالزربه تدينا des problèmes de digestion, donc ديما كنكونوا منفوخين في كرشنا. فاش كنتنفخو في كرشنا وكيكون عندنا des problèmes digestifs, كيوليو عندنا مشاكل, dépression, مشاكل في دماغنا. Dépression تقدر دير لنا des problèmes digestifs, vice versa. كتبقى كدور في un cercle vicieux ما كيساليش. Donc ماكله بشويه ديما chercher tellement. By the way, you're gonna غادي تلاحظوا واحد القضية فاش غادي تبداو هاد ال weight loss journey, tellement غتوليو تقلبوا في يوتيوب, في les réseaux sociaux en général, على كيفاش هاد l'exercice تنخدموه, كيفاش على هاد la danse كنديروها, كيفاش ننظم الماكلة ديالي, كيفاش ن préparer les repas ديالي كاملين نهار الحد. هادشي فاش كتجي تشوفو كيولي سبحان الله ال feed ديالك كامل كيولي عامر بهداك الشيء, كيولي عامر ب des vidéos de motivation de l'entraînement, عامر ب les recettes de l'entraînement, عامر به. Donc هاد les réseaux sociaux فاش كيوليو هكا كيبقاو تاني c'est un facteur اللي كيزيد يخليك في هذيك الطريق المزيانه. Les réseaux sociaux, tant que هما كيأثروا فينا d'une manière خايبه, علاش لا من on les utilise pas في notre bien, pour notre bien, ونخليو راسنا نت impactاو بشي حوايج زوينين في les réseaux sociaux. Donc voilà, c'était tout pour cette vidéo. J'ai essayé de tout partager d'une manière simple. Like اي واحد ما عمرو ما ترينا ولا ما عمرو ما دوز هادشي راه il va comprendre ça. زعما ça, je l'ai expliqué d'une manière très simple. J'espère que هادشي نفعكم. Si vous avez plus de questions, n'hésitez pas à les poser in the comment section, la partie commentaires. Et voilà. See you soon. Bye.